اتفضلي. يو، ومالك قاعد بعيد كده ليه؟ انا اسمعك كويس. ايه المشكله؟ مش قبل ما اقول لك المشكله تقولي تشربي ايه؟ تبان عليك بخيله. ايه؟ عموما انا جايه ومعايا اللي هشربه. ايه مالك؟ ولا لا، في باب بين اوضتي واوضتك، افتحه وتعالى. باي باي. المده خلصت. لا غير ليه؟ هو انت بعيد عني؟ ما انت قدامي اهو. جبني فيك اتزانك وعقلك الكبير. طول عمري عقلي كبير. تعرف الاسبوع اللي غبته عني كانت حالتي وحشه قوي، كنت بقعد كل يوم لوحدي. تصور. على فكره انت لازم تجيب هديه زي خطيبتك. طبعا. الله، شريف انت هتنام تاني؟ ربع ساعة حضر لي استاكوزا وجمبري وصحيني وشد عليا البتاع. انت هتقضيها لي نوم؟ لا، ده لازم تقوم تروح لخطيبتك احسن. فيلم القفل من الافلام العربيه الممنوعه من العرض لكثره المشاهد الخارجه والغير اخلاقيه فيه. بتدور الاحداث على مفتاح اللي بيجسد دوره يونس شلبي. مفتاح بيشتغل مدرس بس بعد كده بيتفصل من الشغل، فبيضطر انه يدور على شغل جديد. وخلال الاحداث بيقابل زميله في الدراسه شريف اللي بيجسد دوره سعيد صالح. شريف بيقدر يوفر لمفتاح شغل معاه في المحل، بس بسبب سوء تصرفاته في العمل بيسبب لشريف خسائر كبيره، فبيضطر شريف انه يفصله من الوظيفه دي. بس بعد فتره بيجيب شريف مفتاح يشتغل معاه، بس المره دي مش في المحل، هيشتغل معاه في البيت. بس الموضوع ما كانش انه يشتغل معاه في البيت بس، ده شريف كمان عايزه عشان يراقب مراته فريده مقابل مبلغ مالي كبير. وده كله عشان شريف يقضي مع عشيقته إجلال أسبوع، وعشيقته دي كانت الرقاصة إجلال اللي بتجسد دورها هيات. ووهم مراته اللي بتجسد دورها إسعاد يونس إنه مسافر أسبوع للشغل. تتولى الأحداث في إطار درامي كوميدي. الفيلم إنتاج سنة 1982 من بطولة يونس شلبي وسعيد صالح وهياتم وإسعاد يونس.